مباراة القمة الأهلي والزمالك يوم السبت القادم، ولا ليها أي توقعات؟ أي توقعات؟ إزاي؟ هي ضربات ترجيح مثلا؟ لا، بالطبع لا. ففي ثوابت في كرة القدم لازم نتكلم فيها، لازم نحلل النادي الأهلي ونحلل نادي الزمالك. النهارده النادي الأهلي في استقرار إداري وفني، نادي الزمالك استقرار فني ما فيش، بداية من رحيل أسامة نبيه. فين خطأ أسامة نبيه علشان يسمحوا له يغادر نادي الزمالك؟ خطأ علشان وقف على الخط بيوجه اللعيبة. جيسفيرد وفيريرا أداء متذبذب، 3 مباريات أو 4 مباريات ملهوش ملامح في أي مباراة، والأخيرة في الكاس أمام بيراميدز يصعد على حسابه لنهائي الكاس وكان بلعبه ناقص 1. كولر أداء يتطور مباراة ورا مباراة، والأخيرة مع سموحة في الكاس يفوز على سموحة 3-1. شفنا أداء متميز، شفنا محمد هاني مستواه بيتحسن أكتر وأكتر، شفنا اللعيبة بتلعب لعب جماعي مع كولر ودون المطلوب. حسين ياسر المحمدي جابوه من مدير فني لدفعة 2003 صعدوه للفريق الكبير، ما عندوش أي خبرات سابقة مع الفريق الكبير، بعكس سامي قمصان اللي مسك مع بيستو موسيماني ثم مسك النادي الأهلي وعمل معاه مباريات جامدة جدا جدا، ثم مع ريكاردو سواريش، ثم حاليا مع كولر. ففرق واضح بين سامي قمصان وحسين ياسر المحمدي. مباراة القمة الأهلي والزمالك ما فيهاش توقعات، وإنما حاليا في الوقت الحالي كفة الأهلي ترجح بكتير عن نادي الزمالك. الأهلي حاليا عنده لعيبة دوليين يقدروا يخلصوا المباراة في أي لحظة، زي محمد مجدي أفشة، أحمد عبد القادر، حسين الشحات، كهربا، زائد الحالة الفوقانية لمحمد هاني. بعكس نادي الزمالك ما عندهوش إلا غير أحمد السيد زيزو أو شيكابالا، وأعتقد طرد إمام عاشور في مباراة القمة. في رأيي الزمالك بيلعب بدون مدير فني. فيريرا كاتشانته للمباريات خاطئة، نظرته للعيبة أثناء الماتش خاطئة، تبديلاته في غير الوقت المناسب. الأهلي حاليا أفضل من زمن مانويل جوزيه. زمن مانويل جوزيه الأهلي كان بينافس نفسه فقط، كان في إدارة جامدة، ذكاء حسن حمدي، فراسة كابتن محمود الخطيب، دهاء المهندس عادل القيعي. بعكس الأهلي حاليا في منافسين حقيقيين له، لو قلنا فيوتشر، فاركو، بيراميدز، الزمالك. لذلك مباراة القمة الأهلي والزمالك يوم السبت القادم كفة الأهلي هي اللي ترجح.